مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم، كويسين يعني؟ بدون ما اطول بالمقدمة، هذا الجزء الثاني من قصة المستشفى 512. فاذا ما حضرت الجزء الاول فبنصحك انك تروح تحضره، لانه حرفيا ما راح تفهم اشي. بعدين تعال احضر الجزء الثاني اللي هو فيديو اليوم. وبس هسه حاب احكي لكم انه مش غلط انكم تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة، لانه هذا الاشي بشجعني وبخليني انزل فيديوهات كثير. ويلا هسه قوم جهز مشروبك المفضل او جهز اي شغلة تاكلها وانت بتحضر قصة اليوم، ويلا نبدأ. وفعلا رجعنا للمستشفى وكانت الساعة وقتها 2 بالليل. وقبل ما دخلنا المستشفى اتفقنا انه نضل مع بعض وما نتفرق ابدا، عشان زي ما حكيت لكم المستشفى كبير جدا، ويعني في حالة تفرقنا عن بعض راح نضيع لا سمح الله. واول ما اجينا بدنا ندخل المستشفى، ما اكذب عليكم حسينا بكمية خوف رهيبة، لانه احنا كنا عارفين وقتها اللي احنا قاعدين بنعمله غلط. بس قطعنا هذا الخوف وحكينا احنا عددنا 5 وما راح يصير اشي، يعني مجرد انه ندخل نستكشف هذا المستشفى ونعمل مغامرة نغير فيها جولة أكثر. ويعني تقريبا للساعة 6 ولازم نكون طالعين برا هذا المستشفى الملعون. وأخيرا بعد كمية خوف رهيبة جدا دخلنا المستشفى. المدخل اللي دخلنا فيه المستشفى هسه هو نفس المدخل اللي دخلنا فيه المرة اللي راحت. وانا حكيت لاصحابي انه ثلاجة الموتى بهذا المستشفى هي اخطر مكان موجود هون. يعني باختصار كل اللي بصير بالمستشفى من اشياء غريبة ومرعبة بسبب ثلاجة الموتى. وقلت لهم شكله الطابق الاول والثاني ما فيهم اشي غريب، فخلينا نروح على الطابق الثالث. وفي واحد من اصحابي رد علي وقال لي كيف ما في اشي غريب؟ انت بتكذب علينا ولا كيف؟ وايش موضوع حارس الامن اللي شفناه اول مرة دخلنا فيها المستشفى؟ فهو قال لي لا، لازم نستكشف المستشفى الملعون هذا كامل. وانا فعلا اقتنعت بفكرته، لانه هيك احنا داخلين المستشفى ليش ما نستكشفه كامل؟ وفعلا حكيت لاصحابي انا بعرف وين مكان ثلاجة الموتى المرعبة، وبعد ما نخلص استكشاف المستشفى كامل بنروح نستكشفها، لانها هي موجودة بالطابق الاخير اللي هو الطابق الثامن. واحنا قاعدين بنستكشف الطابق الاول لقينا ممر طويل جدا، وباخره كان في ضوء ضعيف بس كان واضح من بعيد، وكان قاعد برعش يعني بضوي وبطفي. فواحد من اصحابي حكى لنا خلينا نروح لاخر الممر ونكتشف ايش مصدر هذا الضوء. والصراحة كنا محتارين ندخل هذا الممر المرعب ولا نطلع على الطابق الثامن مشان نكتشف ثلاجة الموتى. وفجأة لمحت ظل طويل كان واقف باخر هذا الممر المرعب واختفى. وانا على طول صرخت وقلت للشباب شفتوا اللي انا شفته؟ والحمد لله كان في 2 من اصحابي شافوا الظل المرعب اللي انا شفته. وللاسف باقي الشباب اللي شافوا هذا الظل ما صدقونا لما حكينا لهم انه شفنا ظل مرعب، وحكوا لنا شكلكم قاعدين بتمزحوا وقاعدين بتعملوا علينا مقلب. باختصار حاولنا نقنعهم كثير وللأسف ما صدقونا. فقلت لهم خلص طالما انتم مش مصدقين خلينا نكمل مغامرتنا. وخلصنا من الطابق الاول وطلعنا على الطابق الثاني والثالث والرابع، بس ما شفنا اي شيء غريب فيهم، وكل اللي كان فيهم تراب واجهزه ومعدات قديمه. لحد ما دخلنا الطابق السابع ولقينا الباب اللي بدخلنا على هذا الطابق مسكر، ولحسن الحظ انه الباب كان قديم جدا ومحطم. يعني باختصار نقدرش نفتحه الا بطريقه واحده، واللي هي انه نكسر هذا الباب. فحاب احكي لكم انه كسرنا الباب بكل سهوله لانه قديم جدا. واخيرا دخلنا الطابق السابع، بس الغريب والمرعب انه لاحظنا آثار لأقدام بشرية، وكانت واضحة جدا من كثر التراب اللي كان على الأرض، وكأنه في حدا الآن أول ما كسرنا هذا الباب هرب. وطبعا إحنا خفنا جدا، بس أنا حكيت لأصحابي ما حدش يطلع صوت، وقلت لهم يلا نمشي ورا أثر الأقدام هاي ونشوف لوين راح توصلنا. وفعلا ضلينا ماشيين ورا آثار الأقدام هاي لحد ما وصلتنا لغرفة وكان اسمها غرفة العمليات. وطبعا الغرفة هاي كانت بالطابق السابع، وحكيت لأصحابي أكيد في حد قاعد جوا الغرفة هاي. ودخلنا الغرفة بهدوء، وفعلا كانت الصدمة. الغرفة كانت نظيفة جدا وريحة المعطرات والمنظفات كانت طالعة منها، وما كانش فيها أي ذرة تراب. وأكثر إشي مرعب شفناه هو إنه كان في كاسة شاي على الطاولة، والإشي المرعب أكثر إنه كاسة الشاي هاي كانت ساخنة وكأنه انعمل هسه. وبعدين سمعنا صوت كلب بعوي وصوت نفس قوي جدا، فإحنا هربنا بأسرع سرعة حتى ما طلعنا ورانا من كثر الخوف. وبدينا ننزل على الدرج مشان نطلع من هذا المستشفى الملعون لحد ما وصلنا للطابق الثاني، وحرفيا انقطع نفسنا من كثر الركض. واحد من اصحابي سند ظهره على الحيط مشان ياخذ نفس، لكن المرعب حس انه الحيط قاعد بتسحبه لجواها. واكتشفنا بالاخر انه باب كبير وكان متغطي بورق حائط،
وكان مكتوب فوقه مشرحة الموتى. والصراحة كلنا انصدمنا لما شفنا انه ثلاجة الموتى كانت موجودة بالطابق الثاني، وانا حكيت لاصحابي يا جماعة انا متأكد انه ثلاجة الموتى موجودة بالطابق الثامن اللي هو الاخير مش بالطابق الثاني. فاكتشفنا انه المستشفى 512 فيه ثلاجتين للموتى مش ثلاجة واحدة. وفجأة واحد من الشباب صار يصرخ بعد لما اطلع من الشباك اللي كان موجود على باب ثلاجة الموتى، وحكى لنا طلعوا من الشباك بسرعة، طلعوا من الشباك بسرعة. وفعلا احنا على طول وجهنا كشافاتنا على الشباك وطلعنا جوا، وحرفيا اللي شفناه كان جدا مرعب. شفنا ظلال سوداء وكبيرة جدا وكانت تتحرك بكل مكان داخل ثلاجة الموتى يمين ويسار، وسمعنا صوت صرخة مرعبة وفجأة الظلال اختفت. لكن لما ركزنا داخل هذا الشباك اكتشفنا انه في 3 ظلال جايين علينا، وكانوا يتحركوا بسرعة كبيرة وكانوا راح يتخلصوا منا. وفعلا من كثر الرعب اللي كان فينا صرنا نركض بسرعة كبيرة، وكنا متجهين للدرج اللي راح ينزلنا على الطابق الاول مشان نروح على المخرج ونطلع برا هذا المستشفى الملعون بسرعة. وفجأة سمعنا صوت واحد من الشباب بيصرخ بقوة كبيرة جدا وكأنه في حد قاعد بقتله، وكان يصرخ ويحكي لنا ساعدوني ارجوكم ساعدوني. بس احنا ما كنا شايفين مين اللي كان ماسكه، انه في اشي خفي كان ماسكه. فاحنا بدينا نشد صاحبنا من هذا الاشي الخفي اللي ماسكه باكثر قوة عنا لحد ما قدرنا نفك صاحبنا من هذا الاشي اللي ماسكه، وركضنا كلنا مع بعض لحد ما وصلنا الطابق الاول مشان نطلع برا هذا المستشفى. وما اكذب عليكم كنا سامعين اصوات مرعبة من كل مكان، وحرفيا كنا نركض بكل المستشفى زي المجانين، واتجهنا للممر اللي راح يودينا لباب الخروج من هذا المستشفى الملعون. لكن فجأة طلعت لنا عجوز كان شكلها مرعب جدا وصرخت فينا، صرخت باعلى صوت انتوا صحيتوا الحيوانات تبعتي من النوم. واحد من اصحابي اغمى عليه من كثر الرعب وحملناه واتجهنا لمخرج هذا المستشفى بسرعة. واخيرا طلعنا من مبنى هذا المستشفى، لكن الصادم لقينا حارس الامن اللي شفناه اول مرة دخلنا فيها المستشفى واقف عند سياراتنا وكان يعيط وكان وجهه كله دم، وصار يحكي لنا بكل حزن انا هسه راح اموت بسببكم انتو، وحكى لنا كمان مش قلت لكم لا تدخلوا هذا المستشفى ليش تدخلوا. فجأة سكت واتجه لباب المستشفى 512، واول ما دخل المستشفى صرخ صرخة قوية جدا لدرجة انه من كثر الخوف ركبنا سياراتنا واتجهنا لبيوتنا فورا. الصرخة هاي كانت وكأنه العجوز اللي شفناها قتلته، احنا اللي كنا سبب بموت هذا الحارس.